اليوم. بكري. اصبر يا وليدي، مادام الدم سخون نرجع لك يديك، اصبر راه اصبر راه. صافي لا باس لا باس. اليوم. واحد ما يمسو، واحد ما يمسو. عيط لي pompier، عيط لي. بكري. ايش بيها وليدي؟ غير حاجة عندك محرمة. هيا وليدي شوف، هات شويتك هات شويتك. سلامات سلامات سلامات، غير الخير يا وليدي غير الخير. اليوم. اسمعوا خوتي نمسوها ما حبتش تجي، اي ساعة غير با ما جاش l'ambulance، هاي يتكل على ربي. ردوهم معنا، هيا بسم الله بسم الله. بكري. اليوم. لا لطيف عنده موس في راسو هذا. الطبيب السلام عليكم. واش كاين؟ سيد ضربته طوموبيل يا حبيبي. ضربته طوموبيل وانا ال problème تاعي؟ هنا les urgences. لا لا، واحد ضربته طوموبيل وواحد ضربته راه اسمها رجوليه. وين نجو يا خو؟ نروحوا الجبانه حنايا. الله يهديكم ربي سلطيه غير مهابل اليوم. السيدة ليك ليكم الصروع كاع. ديو لاباس بيه لاباس بيه، ديري شوية قطن شوية الاخر. والله درنا له déjà مفتوح لنا، درنا له قهوة باش يحبسوا له الدم. واسمو؟ ها؟ وليد علجيه. وليد تقمبر. لا ولا نعرفه انا، وليد حومه، وليد علجيه ما نعرفوش هو من هنا. وليد علجيه، وليد علجيه هذا ديه بيشه. بيشه وين جاية بيشه؟ بيشه ضرب لنا واحد 2 كيلومتر. معلومة. normal يصوتي normal دير. بكري. شبيه؟ طاح منو ماماني، ما تقوليش لبابا. لا نقول له. لا يا ماني علاه. نقول له نقول له. اليوم. ديروا لنا يا طبيب. dérangé لا. اخويا ضربته طونوبيل. جوز في ال guichet. جوزته يا اخو 2 كيلومتر وانا نمشي يا حبيبي عيد. وبقوا قتلوني يا اخو. ماشي عندي يا اخو، والله من جانبي انا ماشي عندي. بكري. يا ولاد اروح. ها ادي لي يماك. زيد شد. ايش بيها يدك؟ طلع يدك هاو طلع. قالوا لي الناس وكتبتهم تلعب بالرولمه، نبعث فيك تقرار واحد وانت تلعب بالرولمه، donc نفهم معاك، ادخل للدار هاو. اليوم. سيد ضربته طوموبيل راه قريب يموت ليه. mais respire شهيق respire. ها c'est bon. Voilà allez. Monsieur ضربته طوموبيل. او مصباح ما يتجروا فيا، مصباح انا نجري يا اخو عباك وين نوقف شتو تحتاني بديت نتقلق. C'est pas un problème، c'est pas. الحمد لله يا ربي. برك ماشي عندي مسيو. بكري. هذا ما كان تعرف غير تنازع. والله العظيم شفت تحب تلعب بالرولمه. يا مالك احمد. لازمك تديه للطالب يجبر. اليوم. هذا عنده déchirure fracture، هذا عنده بزاف قابي في راسو. كيفاش نديروا له دركا؟ لازم يعمر راسو، لازم يعمر راسو. كيفاش يعمر راسو؟ شوف رفع شمو اوفرا زيد له كاس tisane. مسخر بيا رفع شمال. ما عندكش ما يدير. بكري. حنا جينا قاصدين. عندي وليدي مسكين طاح من الرولمه. وراه توجع فيه يدو بزاف. جيناك باش تجبروا وقالوا لي غير انت اللي تقدر تشفيه. لا لا خويا، لا لا خويا، الشافي ربي سبحانه. حنايا غير سبه، حنايا تعلمنا من جدودنا نمشوا غير بالنية وان شاء الله ربي يجيبها في الصواب. ان شاء الله امين. نجبر له يدو ونشوفوا واش فيها. اليوم. السلام عليكم يا خوتي. خوتي سيد الغاوي الغاوي نخرجوا له. انت مهبول انت وقبيله قاعد تبعني، لا في ال domaine تبعني بتهبلني. ابا كاين واحد مسكين وقع في الارض وما عندوش شجرة، انتم قاعدين تلعبوا domaine. Monsieur monsieur respire respire. علي respire دركا حبوا انتم هكذا دوك نخلطها وانتم واش دير؟ حبوش واحد راجل انتم. بويل جيبوها بويل. Non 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 laisse-le، c'est tout à fait normal. بكري. سبحان الله الحمد لله. انا كملنا وليدي. ها شوف هذه لازم تولي ليا على ثلاث خطرات ان شاء الله، ونكملوها ان شاء الله. ان شاء الله طاهور ان شاء الله، طاهور ان شاء الله. اليوم. صوفينا هذا يا حبابك يا ماطا، نبوس لك رجليك كاع. دوك نصوفي خويا نجيب دوزاني ونجي. الحمد لله يا ربي، هادو يحبوا العياط هادوما. يا خويا هاي. ماطا ديكو سير جا ولا طبيبه؟ انا كوسير جا mais عندي معرفة. بكري. بارك الله فيك يا سيد الشيخ. كبركه ما تشقيش روحك. معليش بارك معليش. الله فيك. نوض اولاد نروحوا نوض. طهورا ان شاء الله، طهور ان شاء الله، طهور ان شاء الله. يعطيكم الصحة. اليوم. مرحبا بك. انت فاميلة مليكة؟ فاميلتها. لو كان au début قلت لنا بلي فاميلة مليكة. Bon pour le gosse y a pas de problème، donc ندخلوه le bloc نديرو له opération ان شاء الله ويعاود يولي وتديه معاك. بكري. اسمع، جيت نبشرك بشار شباب. واش كاين؟ غير الخير. هاد الايامات كاين tournoi تاع الرولما. تقول لي وقتاش؟ لازم نربحوهم. اسكت بابا يسمعنا. ما يسمعناش، normal، راني جبت البيت. اسمع يا نوض نوض غير. عمي، السلام عليكم، انا نروح ها. روح. البيض البيض، خليه خليه. صحتكم، مش عليك خويا. ها الصحاب تاع الصح، واحد جاب البيض، واحد جاب القهوة، واحد جاب السكر. الله يبارك، الله يبارك. يا المصيبة، هادو صحاب هادو، معقول بلاطو فيه غير حبة؟ ها ما تحشم. اليوم. واش كاين؟ Ça va؟ On a respiré, on a tout fait, mais واش حبيت نقول لك؟ بارك فيكم. الأجل ديك. اجل؟ آه. واش اجل؟ أجل، الله يرحمه. سي توفى. الله يرحمه، أنت تانيك جيتنا شوية en retard. عيانه. تديه للطالب. وش بيك وش بيك وش بيك؟ نوض لي منهم، نوض لي منهم، كيفاش؟ هضر هضر، active active active، طول. monsieur، c'est bon، راني نكسبيري، راني نكسبيري. ايه docteur docteur، انا تاني فهمت مليكة. ايه c'est quoi؟ تديه للطالب يجبر. نعم يما. لازمك تديه للطالب يجبر. يما. يا خلاص.